حبيب قلبي والله حاجه والله موجودين الحين. الله يعافيك. مالك طيب والله. اي والله الله يرضى عليك. هو حبيبي. امين احنا وياك. ربنا عندك ربع عندك. الله يعافيك. الله يرضى عليك. هذا سيان هذا انا كمان. ما شاء الله. يا سلام. حبيب قلبي. شكرا مبروك مبروك. شكرا وياهم يعني شيء واحد. جزاك الله خير جزاك الله خير. ما شاء الله. الحين انت سمسم مفتون. والله الحين طاهر حبيبي شكرا. مبروك عليك جزاك الله خير. شكرا لك. الله تستاهل كل شيء والله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. تحت صوصات. لا لا جزاك الله. تعايش معنا تعايش. والله دوام والله. عليكم السلام. حبيبي ما شاء الله. الله يعطيك الصحة والعافية. الله يوفقك. يستاهلون كل خير والله. ما شاء الله احنا معروفين. يستاهلون. اي والله. الله يحفظك. انا والله سعيد. شكرا. الله يعافيك يا حبيبي. الله يحفظك. الله يحفظك.